السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذه البارتي الجديدة من الكور ديالنا ديال الكونتابيليتي دي سوسيتي. دونك في الفيديوهات الماضيين يعني كملنا الكور ديال الكونتابيليتي دو سوسيتي. دونك في هذه البارتي غتكون البارتي الاولى خاصة بلي زيكزيرسيس دو كونتابيليتي دي سوسيتي. دونك في هاد البارتي هادي غادي نبداو بليكزيرسيس ديال شابيتر 1 اللي هو لا كونستيتيسيون دي سوسيتي. دونك في هاد ليكزيرسيس هذا يعني غادي نخليكم ليكزيرسيس ديالو في لاباج ديالنا فيسبوك اولا قال لكم تلقاوه في هاد لا فيديو في هاد البدايه ديال هاد لا فيديو. دونك نبداو بليكزيرسيس 1. ليكزيرسيس 1 كيف ما كتشوفوا في ليكزيرسيس يعني عطاونا كابيتال دون سوسيتي ديال 2 مليون. النومبر دي زاكسيون كيف ما كتشوفوا في ليكزيرسيس اللي هو 10000 ديال الاكسيون والفالور نومينال ديال 200 درهم لاكسيون. كيف ما قريتو في التمرين ان الليبراسيون كانت باغ لا موتي يعني النص الليبرات في لا كونستيتيسيون دون سوسيتي. دونك ابارتيغ لي دوني ديال ليكزيرسيس 1 دونك كنلقاو بلي ان كابيتال ديال 2 مليون ديال الدرهم دونك مقسم على تليبيلا على 3 بارتي. دونك في لا دات دو كونستيتيسيون تليبيلات لا موتي اللي هو 50%. لا دات 1 6 ان تليبيلات 25%. وفي اخر كار تليبيلا في 1/11 ان. دونك غادي نلقاو بلي في لي دوني ديال ليكزيرسيس غيتبين لينا بلي ان هاد الكا هذا اللي هو كا نورمال. دونك في لي كيسيون ديالنا قلنا اونغيستري لي زوبيراسيون نيسيسير. دونك اول حاجه كنديرو هو لا كونستيتيسيون دون سوسيتي. دونك كنديرو لا دات دو كونستيتيسيون 1/1 ان. كنديبيتيو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي لانه لي زاسوسيي جابوا لي زاكسيون اون نيميرير. دونك كندخلو بلاسوسيي كونت دابور اون سوسيتي كنديبيتيو وكندخلو هنايا المونطون ليبيري اللي هو النص ديال 2 مليون اللي هو مليون. وكنديرو لا بار نون ليبيري بلاكسيون كابيتال سوسكري نون ابلي ديال مليون ديال الدرهم اللي هو لا بار نون ليبيري. كنكريديتو الكابيتال سوسيال ديال 2 مليون ديال الدرهم. هاد المونطون هذا 10000 درهم فوا 200 فوا 50% اولا 1/2 دونك كتعطينا مليون. ابري كنديرو ليبراسيون دي زابور دونك كنديبيتيو لا بنك لا بار ليبيري اللي هو مليون وكنكريديتيو اسوسيي كونت دابور اون سوسيتي ديال لا بار مليون. ابري كنديرو لي فري دو كونستيتيسيون. لي فري دو كونستيتيسيون كنديبيتيو لي فري دو كونستيتيسيون بالمونطون 12000 عطاوها لينا في ليكزيرسيس وكنكريديتيو لا بنك ب 12000 درهم. كنديرو في ليبيلي ريغلي دي فري دو كونستيتيسيون. ابري في 1 5 ان لا سوسيتي دات لابيل دو 3 كار. دونك في لابيل كنديرو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري نون ابلي بلا بار لي ابلي اللي هو 500000 درهم اللي هو الربع. كنديرو ابيل دو 3 كار. ابري في 1/6 ان لا سوسيتي تلقات داك 3 كار. دونك كنديبيتيو لا بنك بالمونطون 500000 وكنكريديتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي ب 500000 ديال الدرهم اللي هو ليبراسيون دو 3 كار. في 1/10 ان دات لابيل دو 3 كار اولا لا ديرنيير كار 4 كار. دونك كنديبيتيو اكسيونير كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي بالمونطون 500000 درهم وكنكريديتيو اسوسيي كونت دابور سوسيتي نيميرير اللي هو 500000 درهم. لابيل دو 4 كار. ابري كنديرو ليبراسيون دو 4 كار كنديبيتيو لا بنك ب 500000 وكنكريديتيو اكسيون كابيتال سوسكري ابلي نون فيرسي ب 500000 درهم. دونك هذا هو ليكزيرسيس ديالنا. هادو هما لي زوبيراسيون نيسيسير اللي كاينين في هاد ليكزيرسيس هذا. دونك هاد ليكزيرسيس كيف ما شفتوا اللي هو كا نورمال. ابري في الفيديو الجاي ان شاء الله غادي نشوفوا ليكزيرسيس الثاني اولا اكزيرسيس 2 الخاص بلا كونتابيليتي دو سوسيتي اولا سيري دو كونتابيليتي دو سوسيتي ان شاء الله.